لك ها جويسم، هاي كفشتك ما صار بيها قمل؟ وانت شو عليك ها؟ شو عليك انت؟ قذر، يلا تعال. اخ. يلا. ابويا. يلا منا. اخ اخ، عوفنا عوفنا، رحمة لبيك. يلا يلا روح، ما اسوي لك شيء بعد. يما، ما صدق جويسم عافني. اخ ابويا، اخ يا يما. اخوي اعذرني، علق ال brake. يا ابويا والله عرفتك. عافية السبع، هاك هاك. ليش هيك ويا الولد؟ انت شو لك دخل انت؟ تعال تعال ولك، ولك طمسة رجب هذا، تعال ولك، ها ولك ولك هذا خبيث، تعال تعال، لا امزل لقيت واحد خبيث، تعال يلا. اخ ولك هذا بوكسه يوجع، اخ يمه، ولك موت. شنو هذا من بوكس عنده؟ يا بچا فينا شرك. تعال تعال ولك، ما خاو علينا مولد، تعال. يلا يلا تعال، هاك هاي فسوة حبوبتي يا باشا، انت كتير هسه لا تندق بيه. ايه هذا يشرب جقاير. قمت تقر حتى هذا يخنقك والجقاره ما تخنقك. يا يما، شنو هذا؟ ولك شنو انت؟ هاك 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 حجي، يلا متى ريحتك تكتيل؟ شب ولك مسبح بالخيسه. بالعافية عليك، كان اسبح بمي عقاريق. لك ها بن سعديه. لا راح ادور مشاكل. بويا شو القضية يا عمي؟ سويت عني وقتها يتلبس اثنين. ولك شنو واخذ خاوة على الوادي؟ اقف اقف، بجيب الف ونصتك اياها وعوفني. ولك هذا الثاني نوب، خرب خرب، وين اروح؟ لو سيارتي مش بيها ماتت بعد ما تمشي. ولك مو وقتك مو وقتك، خرب إنه خرب إنه. اخ بويا، ما اخطب بال steering. يابا السلام عليكم. جويسم ارفع ايدك لان خرطك حتى الباسك، وين فصت بينا؟ طيب روح، ولك ولك عطبت السيارة بويا، والله فجرت واحد لو لا، ولك حاصروني. على كيف على كيف. اجر بعد الشيخ على الوادم. ايه. ولك هذا بعد عايش. ايه خل اباوع شوية الخلقة امي، هسه لو تناسي اجرام ما طلعت حلو هسه. ايه دايخ اني يا ابو، صار ضغطي. وين الكرسي يا ابوي؟ ابتديت اكلت منيح. تعال يا ابوي، هذا القلب الدنيا هنا. ما دارتش حلاتك يمه، حتى من ورا جمالك صعد ضغطي. يا شنو الجمال. من واكل الباچه خرب وانه. اي راحت عليك. ولك جويسم ما انت ماكله؟ تعال. سعودي سعودي سعودي، انا اشتري لك، انا اشتري لك. تشتري لي؟ بويا مو بردت الدنيا لو انا متخيل فين لا طلع ابو ثرب عاد قال لي انا هنا، انا ادق الباب عليه. لك سعد لفه. لك ها جويسم طولت. اخذت لي غفه وجتني سعديه بالحلم، خنقتني وقعدت. سلمت لي عليها؟ يلا ركبنا خل قطك. اسمع ابو ثرب صاير بي حظ. هاي علي من ولك؟ لا هيجي، يلا خل نروح. هذا المطعم مصفق، شات ايش بيك رجلك مقرمه؟ محفظتي ما عدا رجلي. ايه هنا السالفه وصلت وصلت، يلا اجفتني. انا ضال هنا، ابو المطعم يطلبني فلوس وانا فلوس ماكو بجيبي. يلا يلا خلك هنا، انا راح اروح اجيب واجي. يا ابوي ابوي، طلبية سعد، طلبية جاسم هي. يابا انا اعرف شو تريد، هاي مو؟ لا اخوي هاي عجل عجل، يعني تعرف انت شنو القياس مو؟ اها فهمتك، جايب وياك عجل. اها بالضبط. بالسلامة اخويا. وينكم هذا وين شايفه؟ اتذكرت عرفت، ده هاي ولك. غصيت. ولك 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 ولك، حشرت له شويه يا يمه يا ابوي. ولك سعودي جبت لك الباچه. هلا بس خل ما سويت لك مصيبه جوا. لا يا اخوي، بس واحد يستب بطنه هو وياكل. اي ما قايل شيء عمي، بس خلنا اكمل الباچه على خير. قلت ساعه سويت لك مصيبه، مشيت من هنا لهنا سويت لك طلابه، شو القضيه جويسم؟ ولك انا امي جابتني هي وتتعارك. يلا عافنا، خل اكل الباچه مالتي. رايح رايح، دوس لها دوس لها. ولك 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 ولك. يا معود الباچه كلها صارت بوجهي. يلا يلا بس مو تجوع وتاكلني. يا ستار يا رب، هاي شنو هاي؟ اي شوف هذا الدثو حتى غير ما تطلع وشوف شو يصير وياك كل يومية. ايش عندي طالع؟ انا كل يومية اشوفهم وجهي دوره واظل اسولف وياهن. اقول لهن باكر شو تحضر اللي شنو القى بيتين. ايوه الغسل. ايش بيك جويسم يا معود، كل شيء ما شفت من الباكر من وراك، شو القضية هاي سواقة؟ لو مخلي مطب بدالك احسن. هيك الحكي لا عاد هاك سوق. هاي يا معود جويسم خلي بالك وياي، ذولا باقوا مني لفة. وين شو اللي دخل علي؟ اشتريت لك الباكر اللي اكلتها، بعد شو اللي دخل انا؟ شلون اقنعه هذا المطي؟ شلون اقنعه؟ ها جويسم اذا رحت وياي اعطيك اختي، يلا تعال. ايش قلت هسه؟ يلا نروح لهم نطب لهم نهزرهم، يلا ما طلب ابن عمي هنا. عيد عيناك احلى مني ياخذ اختك؟ شاش حبيبتي دشينا يا جماعه. اسكت وجهك مجورب، الحقني جواسم. بويا على السعودي خلينا نركض له. لك شنو هاي سعودي؟ ولك ذول ايش كثرهم؟ يلا يلا عمود اعطيك اختي، يلا يلا اشتغل اشتغل. يلا ولك عافية جويسم. ولك يا اختك يا عافية بطيخ. ولك. ذول زرفوني. لك ذول هواي جويسم، شلون بينا؟ كله من وراكم، من ورا اختك. اي تذكرت لي شغله. بويا جويسم هذا من جبته؟ ولك جبته من باب الشرجي، يشتغل شغل مو طبيعي ولا؟ لك شنو هذا؟ صاروخ يضرب 10 double. ولك الدنيا محترقه هنا. اي ذولا بعد اقول لك ولك سعودي ذولا كلهم يشابهون ليش؟ اشتغل اشتغل ترى ما اعطيك اختي. إيه غير بليتنا بيها بلو، شنو هنا الساعة 10 مسيه دولي. يلا يلا جويسم لحجنا ولك، يلا يلا. بويا اصعد اصعد، هي ورانا يا فاهي. بويا سعود ولك ذولا جونا يوم الاكشر قلت لطيك بيها اختي. يوم الاكشر نعل عليه. ولك هنا بعد ما رشاشات يشردنا. نعلى على روح جاسمين ولكم، تعالوا تعالوا. هسه تقبل شتم امك تعال يمي. يلا هسه جويسم امك علويه. انشب ابن سعديه ام الثريد. يلا احسن من امك كانت تاكل خبز يابس، ما تشوف روحك طلعت يابس؟ اسمع ولك يا امك كانت تجدي منك الباذنجان ما عندها، كل يوم جايتنا على راس باذنجان. بويا ورانا لوري، ليش ما قلت لي يا الله؟ ولك هي بقت على اللوري الام محترقه. ولك حتى امي بالقبر ما خلصت منهم. ولك صدق كذب سعد لفس وقعدين. ليش ما يموت؟ ما جاي يضرب عليه، شو القضية؟ جويسم اذا ما عندك سلاح هاك حجارة بجيبي، اضربها اضربها. ليش بجيبك حجارة؟ هاي من الطب الزنا على المطبخ مالتي، انا ونايم اضربها بالحجارة ما بيها حلق ومنشها. ولك شنو ذولا؟ تموت؟ اي مات، اي تفجرت عليه المطري. ولك يلا امشي. امشي بيك دودة. اوقف اوقف يا معود، بطني صار بيها مغص. اخ يا يمه. ارتاح. يا يمه. ولك شنو اختنقت بعد ما اشوف. يا ابوي نعميت. جويسم هاي الباشا جايب ليها بيها ريحه، شو اسوي لك شا؟ هاي شنو من ما كان جاي يطلعون هذول ايش كثرهم؟ غير يموت غير يموت يا بعد رتيت موت. ايه خلصنا منه، زين هذا الشيء خلصنا النوب منه. اي والله ذولا راحوا بساعة. اي جاك ابو البي ام. اي سعد لفه، دوس دوس دوس، الدراجة راح تقوم من وراك. نعل على روح جاسمية. ابن الام ايش اللي دخل؟ يا امك يجيبك كما صار كل هذا. جويسم قلت بيع باكه؟ شوف هذا يا حظي، ولك احنا وين وانت وين؟ ولك انا راح اموت وانت حارب بطنك. لك شوف ايش كثر علي حقك، انت بس داير وجهك لي قدام السوق. يبوي قد تدرون بر لسك على هاي السالفة. عمك بيع باكه؟ لا طبخنا اليوم، بس بيني وبينك ترى طلعت مالها حيل بري. ها عندها سيارات كلك يفيدنا؟ الا بيهن باكه ذبن، شنو المانع؟ حبيبي هاك هاك هاك. ليش فجرت؟ شنو هذا بري؟ شوف الصوت، بس هذا ما يموت ابو البيع وسقطني. هاك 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 هاي بعد واحدة ياك. عمي شنو ذني بين فلفل حار؟ وين الباكه؟ صديق كذي بشق وياك اني؟ انت شو صديق؟ من يجيب لك باكه بهالوضعيه؟ انت ايش بك انت صديق عقليتك ما زعطوط. يعني شنو كان يقشمر عليه؟ انا ما اتشاقى بالاكل، شو راح اسوي بيه؟ ما اتحاكى بالاكل اني! لا تشاقى وياي بعد. بويا سعود قمت اخاف منك. اي ذني بساعة يتفجرن. قد موت بساعة؟ ما ادري. اي موت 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 ام العود. ليش ما تضحك سعود؟ ليش ما تضحك؟ اسكت عني جويسم اسكت. يا انتم شو تريدون؟ ما تقولوا لي. دموتوا؟ إيه ما حد يدغ مثور الاخر. ايه من شنو ذني؟ هلا هلا تعالوا تعالوا تعالوا، هلا بيكم هلا بيكم هلا بيكم، لا تروحون. سقطناها مع عافية بسعودي. يا بنت اخوي سايق طلعت، بس هاي الدراجة راح تقوم بعد اخيك ما تقوم تنزل. خايب اروح ذي سيارتي وخف.